السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنديرو عندنا كاطو ديال ال thème ديال الختانه اللي غادي نحضر معكم في الاول، يعني التحضيرات الاولية ديالو كيف ما كنخدم. يعني ملي كنبدا الخدمة كنخدم هادشي اشكال هما الاولين اللي غادي ينشفوا ليا وكيشدوا الوقت، وعاد من بعد كنخدم الكاطو هو الاخر. نبدا لكم بالبلغه هي الاولى كيفاش غنصاوب البلغه. انا هنا غير واحد l'exemple صاوبته، ولكن عاد غنعاود اللي هذا غير غناخذ عليه العبار، فهمتي؟ غير جربته وغناخذ عليه العبار. يعني دابا عاد غادا نطلق هنا العجينة كما قلت لكم اللي كنخدم اي حاجة باش تبقى شاده راسها هكا خصنا CMC، ضروري من CMC باش اي هكا الديكور اللي غادي نزينو به، يعني باش يبقى شاد راسو ضروري من CMC. ندير واحد المعلقة كبيرة هنا، درت واحد المعلقة كبيرة ديال CMC وعجنتها وخليتها شدات راسها واحد شوية. ياك عارفين العجينة ملي كتعجنوها بزاف كترخى، ملي كتبقاو تخدموها مزيان كترخى. صافي هنا غناخذ هاد السمك هذا، هنا غنحل هذا اللي خدمته، ها هما كيف ما كتشوفوا. نحطو هنايا، غنجنب شوية باش تقدني العجينة، وغادي ناخذ عليه العبار، هو اللي غادي ناخذ عليه العبار. يعني رسمته على العجين، يعني المرة الاولى هذا، يعني جربته في العجينة، يعني كيف ما، ولكن ممكن ديروه ترسموه في الورق كيف ما فايته حضرت معاكم، باش درت هذيك الكونفيرسا ودرت اشكال اخرين، عده اشكال فايته حضرتهم كنحضرهم بالورق، يعني كنطراسي بالورقة. دابا لا، دابا يا قلت غادا نخدم غير بهذا. درت العجينة وقديت يعني واحد البليغة شفت لها كيفاش جات، وعاد خديت عليها العبار دابا وغادا نكمل القاد. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا راه خديت العبار بزايد، يعني باش تجيني البليغة ديالي يعني تجي مهزوزة، يعني من الوسط تجي هكا يعني مقاده كيف ما كتشوفوا بحال هكا. غناخذ هذا بالضبط وغادا ناخذ عليه نفس العبار. صافي هنايا غادا ندير يعني جوج بليغات هما اللي غادا نخدم بيهم كيف ما كتشوفوا كنقادو. غادي نجربهم يعني كيفاش جاو، يعني غتجي وحده هنا وحده هنا وحده هكا. غناخدو هذا، غادا نجيب باش نلصق باش نوريكم يعني بالضبط. غنحطو بعدا هاد المثلثات ديالنا هنا في هاد المدلك هذا واحد شوية بيد ما نقاد بحال هكذا، خليهم غير واحد شوية بيد ما نلصق نقاد هاد الجنيبات هادو هكذا. وناخذ هاد الجراره نقاد بها هاد الجوانب ديال البليغة، يعني كناخذوا هاد الجراره بحال هكذا وكنمشيو على هاد الجناب ديالها، نحاولوا نورقوا باش يبان لينا مزيان. صافي هاد الشيء هادي انا هي اللي غتكون باينة. غناخذوا هادي بنفس الطريقة. صافي حتى هي كنمشي بنفس الطريقة. هنا هاد الجوانب هادو نديروا لهم الماء، وغنحاولوا نحطوا الراس ديال البليغة ديالنا بهاد الطريقة هادي، نثبتوه نقادو غير من هنا باش تجينا مقاده. وغناخدو واحد كلينكس هكا غنثنيوه بحال هاد الطريقة هادي باش غادي نديروه هنا في الوسط باش يبقى شاد لينا. هنا كنقادو. وغناخذ البليغة الاخرى بنفس الطريقة، غنقادوها. درت فيها هنايا شوية ديال الماء، اللي عنده لصق كيدير لصاق، غير انا كنستعن بالماء حتى هو كيلصق مزيان، يعني ماشي مشكل، ماشي ضروري الا ما كانش اللصاق ديال. هنا بنفس الطريقة كنقادو العجينة بيدينا، الا بان لينا خصنا نتيريوها واحد شوية وكنرجعو كنقادوها. كناخدو بنفس الطريقة اللي درنا، كناخدو كلينكس فهنا كنديرو بحال هاد الخياطة كما كتشوفوا. ها هي غنجي هنا غير بشوية كنحاولوا نثبتوها. اللي ما كانتش محطوطة في الجانب كنحاولوا نقربوها شوية وكنقادوا لها الخياطة ديالها. ماشي مشكل تقدر تزعزع علينا، mais ماشي مشكل، عاود نرجعو نقادوها. يعني دابا غنفينيوها. ضروري من la finition هي اللي كتبين لينا اي حاجة، الا ما كانتش مفينيه ما كتجيش زوينة. صافي دابا هكا كنظن مزيانه. صافي دابا غادا نزيد الخياطة، يعني هنا غنرجع هاد الكلينكس لبلاصتو فين كان، باقي تنصاوب الخياطة. هنايا غادا نجي هنا وغندير الخياطة عاوتاني. بهاد الطريقة هذه. دابا غادي نخدموا هاد الشكل هذا بهاد ال moule هذا ديال السيليكون اللي غادي نجيبوه هنا في بلاصة البليغة في الجنب باش تجينا الديكور ديال البليغة هكا كما كتشوفوا. غادا ناخذ شوية ديال العجين وغادا نجي لهاد البلاصة هذه فين كاينه الزواقه وغنحاول نورك مزيان، يعني حتى تتقاد ليا. غناخذ واحد الموس نحاولوا نقطعوا به لي زايد وكنرجعوا داكشي اللي بقى هنا، كنعاودوا نوركو عليه مزيان باش كيبقى غير القياس اللي غيجينا في الزواقه بحال هكذا. ولا بقات شي حاجة زايدة كنرجعوا عاوتاني نقطعوها. صافي هنايا من بعد ما قاديتها مزيان، يعني ضغطت عليها مزيان، كتخرج بكل سهولة كما كتشوفوا. صافي كيجي الشكل ديالها بحال هكذا، يعني اللي غنحطو في هذه البلاصة هذه. انا غنوريكم غنبغي نلصقها هنايا. دابا غادي نحاولوا نصبغوها باللون الذهبي كيف ما كتشوفوا. هنايا عندي اللون ديال اللون الذهبي الملمع، خلطته مع l'arôme ديال الحامض باش كيجيني هذا اللون بحال هكذا، الشكل ديالو هكا. خلطته مع l'arôme ديال الحامض، يعني غنصبغهم هنايا وغادي نخليهم ينشفوا حتى ينشفوا مزيان، وعاد غادي نلصقهم فوق البليغة ديالهم. هنايا راني بديت في التصوير، كتحب لي راني كنصور، انا ما كنتش كنصور. دابا غنوريكم هذه الفرشيه اللي غنديروا بها الطربوش. هنايا ها هي البليغة ديالنا الشكل ديالها كيفاش جا، ها هي. هاد البليغات غادا نوريهم لكم حتى هما بوحدهم، وهاد الطريبشات الصغيورين حتى هما دابا نوريهم لكم. هنايا غنخدم الطربوش الكبير كما قلت لكم، كنخدم فيه بنفس الطريقة اللي كنغلف بها الكاطو ديالي، اللي كان les gâteaux كنغلف هكا، يعني عاد كنقلبو وكنغلف بهاد الطريقة هذه، يعني نفس الطريقة. صافي هنايا من بعد ما درت عليها الكاطو كامل، صافي غادا دابا نقطع داكشي اللي زايد غنحيدو كالعادة. يعني غادا نحيد، كنجي لهنا الحواف وكنحاول ندور طريقه كيف ما كنخدم، بحال كنخدم كاطو ماشي بفرشيه، يعني فحال هذه فرشيه خديتها صغيرة غندير بها الطريبيش. صافي هنا كنحيد هادشي اللي زايد بحال هكذا، وغنحاول نهز الكاطو ديالي الفرشيه ديالي، يعني راه حتى هي راها كاطو الشكل ديالها. صافي غنحاول هنا نفيني الجناب، نقاد الجنيبات ديالي بحال راه كنخدم في كاطو. هذا الطريبيش اللي غادي نزينو به الكيك الكاطو ديالنا اللي غنخدمو. كاين اللي غيديرو يعني يتكال، وكاين اللي غادي يديرو هكا يعني بالفرشيه، يعني على حسب الثمن اللي نتوما خدامين به، واش بغيتو تدخلوه حتى هو في الحساب ولا لا. صافي الطريبيش ديالنا ها هو واجد. صافي دابا غادي نزينوه حتى هوايا. هنا غناخذ العجينة الصفراء وغنصاوب هذا ال motif هذا، ها هو ديال السيليكون. يعني غناخذ العجينة ديالي، غناخذ غير النص ديالها لانها بزاف هذه كاملة، وغنحاول نقادها فوق السيليكون. شديت العجينة كحلة وبقيت كنصايب واحد، طلقتها بالمدلك، بقيت كنصايب واحد الاشريطه يكونوا رقاق بحال هكذا، كنتبعوهم بحال هكذا يجيو غير رقيقين ما يجيوش غلاط. صافي حتى صوبت هاد الاشرطة هادو كاملين، غنجي لهنا وغنقطع بحال هكذا، وغنجي لهنا وغنلوي هكذا. بهاد الطريقة هذه كتولي بحال هكذا. وغنجي لهاد الطريبيش غادي نقيس القياس اللي فين غادي يجيني، نديرو في الجهة الاخرى بحال هكذا كيف ما كتشوفوا. وغادا نحاول هنا غنورك عليه وحديتي، يعني غادا نشدو هكا وغنجي حتى لهاد البلاصة هادي وغنورك عليها، يعني بحال كنرقوها، فهمتوا؟ بحال رققتها شوية. غناخذ شوية د الماء، ندير هنا شوية، ونجي للبلاصه اللي غنحط فيها حتى هي ندير فيها واحد شوية ونحط عليها كما كتشوفوا. ها هو الطريبيش كيفاش كيجي. وعاد غنصايب هنا واحد الدائرة هنا باش غنغطيو هاد البلاصة هذه كيف ما كتشوفوا. هنا قطعت واحد الدائرة هكذا، طلعت هي شوية الماء. ملي كيكون الماء كثير كنحاولوا نشفوه كلينكس، وكنحطوها حتى هي هنا باش ما كتجيش باين لينا. كنجمعوا هاد الجنيبات وكنوركو عليها بحال هكذا. دابا غنلصقوا هاد الشكل اللي قلت لكم، غنقلبو وندير له حتى هو نفس الطريقة، شوية ديال الماء. نجيبو هنا في الوسط باش نلصقو. الشكل ديالو هو كيفاش كيجي، يعني كيبقى لو شي حاجة هكذا بقات مقاداش كنرجعو نقادوه من بعد. كنثبتوه. وها هو الشكل ديال الطريبيش ديالنا، البليغة ديالنا ها هو كيفاش كيجي. داكشي اللي غنزين بهم. خديت واحد الحربول هكا احمر بحال هكذا صافي، بقيت كناخذ قطع بحال هكذا حسب الحجم اللي بغيت بحال هكذا، وبقيت كنقادهم بيديا حتى كيولي لنا على شكل طريبيش. يعني هنايا راه العجينة باقا سخونة ما شاداش راسها صافي، كنقادو كما قلت لكم بحال هكذا. المهم حتى كيولي لنا بحال هذا الشكل هذا. هذه راه شاده راسها قاصحة. وكناخذ العجينة كحلة وكنصايب كيف ما صايبت كما كيقولوا الشاشيه هكذا. صافي بهاد الطريقة هذه كنبقى كنلويها من هنا، وكنجي حتى لهاد البلاصة هذه وكنرققها شوية. صافي كناخذ الماء باش غادا نلصق، وغندير واحد القطيره هنا في الوسط وغنلصق عليها الشاشيه ديالي. هنا جاتني شوية طويلة غادا نقص منها في الطول. صافي وغنرجع نقاد. بحال هكذا. وغادا ندير واحد الدائرة، غادا ناخذ غير واحد شوية العجينة نقسمها على جوج باش نشكل واحد الدائرة نديرها هنا في الوسط بحال هكذا. صافي وها هو الطريبيش ديالنا واجد صغيور، واللي غنزين به اشكال اخرى. بنفس الطريقة غناخذ الحربول ديال البليغة وغادي نقطع على شكل مائل بحال هكا كما كتشوفوا هكذا باش نصايب بليغات. صافي كناخذ هذا الشكل هذا اللي ها هو، وكنشد هذا الصبع الصغير هذا وكنحطو هنا وكنورك كنقاد عليه البليغة كما كتشوفوا بحال هكذا. صافي كنحيد يديا، كناخذ الشراره ديالي اللي كنقاد بها على شكل ديال الخياطة، كندوزها هكذا في الجوانب بحال هكذا. كنجي لهنا ثاني بنفس الطريقة كيف ما صوبت البليغة الكبيرة، وكنجي في الوسط هنا. صافي وهي البليغة ديالي. نعاود معكم بشكل اخر يعني باش نكملوا الفرده الاخرى كما كنقولوا. صافي بنفس الطريقة كنحط الصبع الصغير كنورك وكنقاد. صافي وكنحيد يديا بنفس الطريقة، كناخذ هذا كنصاوب به هاد الجوانب. صافي يعني ما كتشدش الوقت. ها هي البليغة ديالنا واجدة، هي البليغة الكبيرة والطربوش الكبير. ها هما الاشكال اللي صوبناهم ديال الختانه. ها هو الطريبيش ديالنا اللي صوبناه، الشكل ديالو كيفاش كيجي، وهذه البليغات ديالنا اللي صوبناهم، ها هو الشكل ديالها كيفاش كيجي، ها هو كتجي زوينة. وهادو البليغات الصغار اللي قلت لكم غندير في الصابلي ولي في les cupcakes و les pop cakes وداكشي، ها هما الطريبشات الصغيورين.